Some keep a diary. Seems like a fantasy, but it may require some love and desire. It's something. مو اليوم، باكر، عقب باكر، ورا سنة، او اطبلك لجوا او اشلخك شلخ وحل. اخبار؟ انا على ابوكم، لا بنيش خواتكم يا خوات القحبه. الضغط، شخبار الضغط؟ انا متاكد ينيش هذا عرض السقط قاعد ينشر هاي الصور. بالعباس اخو زينب، زين ها خوات القحبه. يلا بسرعة نتعطل. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ اخبار؟ أنا عراقية وأحبكم. لك ظل تثرم علينا ابن القندره ابن الزراب زين بن زين انت. الزواج، وقررنا من يتزوج من أرملة سوف يستلم 5 ملايين دينار، والذي يتزوج من زوج أرامل سوف يأخذ المطلقة مجانا. المرأة كذا داعي. زين، ليش الأرملة 5 ملايين والمطلقة مجانا؟ ايش معنى؟ اللي ياخذ اثنين أرامل ياخذ المطلقة مجانا و5 ملايين و1000 دينار مال شبس. وعلي منايك تنايك وياه هنا، هنا منايك، وعلي هنا منايك تنايك وياه، اصلخه هنا لو علي لو اذا حد. سيارتك وتخليها على ال P. ضروري ضروري نخلي سيارة تهدأ وتستقر. يلا نحول ال gear على ال P، لأن هيجي راح يقوم ال gear وانت راح تخسر هواي فلوس. أنا ما مسؤولة. أطول من حياتي. عجيب، شكله عجيب والله. عليك وعلى امك وابوك. انا اسفه اني راح انزل كمان، انا ما اقدر اتعرف. يلك يا وادي لك كان هنا. اوبا، تمام، شكرا. ملعقفر، لا لا لا، ايه ملعق. بطلة بطلة. ولك ظل تثرم علينا ابن القندره ابن الزراب زين بن زين انت. إذا أعزائي المشاهدين، كل هذا وأكثر سنتناوله صحبة ضيف حلقتنا هذا اليوم الدكتور عبد الباسط السلمان، أستاذ الإعلام في كلية الإعلام جامعة بغداد. فأهلا وسهلا بك وصباح الخير عليك يا دكتور. صباح الخير عليك يا دكتور. شوي لطفوا المجلس. واحد اسمه حمدان اليوم صعد coaster. ادري جنابك هذه ال coaster بيها فرد مقاعد والناس تجلس بيها، بلي فصعدت فرد فتاة، حمدان قام خلاها تقعد بمكانه. طيب، ورا شوية دا يمشي السايق، قال: يا جماعة الخير، فدوى اللي واقف بالممر خليه ينزل، لأن هذه أكو فرد لجنة، إذا أكو واحد واقف بالممر تحاسبني عليهم. طيب، التفت حمدان يمنى، ماكو كرسي، التفت يسرى، ماكو كرسي، باوع الهاي القاعدة بمكانه، قال: رب اللي نزلت انا ادم من الجنه ما تنزل حمدان من ال coaster.